السلام عليكم خوتي في فيديو جديد. بالنسبه لهذا الفيديو ان شاء الله غنحاول انه ندير تكميل المبرهنه الداله العكسيه. شفنا بانه كتعريف جبري ان اف خصها تكون متصله. اف متصله، اللي ما شافش الفيديو اللي فات يحاول انه يرجع له هذا يشوف هذا الفيديو هذا، لان هذا فقط كتكميل. اف خصها تكون متصله زائد رتابه قطعا، راتبه قطعا، اي تزايديه قطعا ولا تناقصيه قطعا، هذا واحد المجال اي. اذا هذه هي مباشره تقبل داله عكسيه اف موان زا، مجالها يعني المجال التعريف ديالها جي اللي كيساوي الصوره ديال المجال اي، هذا المجال هذا متفاهمين. اذا هذه هي المبرهنه اللي شفنا الفيديو اللي فات. انطلاقا من هذا الفيديو هذا نحاول انه ندير واحد الخاصيه. اذا كخاصيه بالنسبه يعني مبرهنه، هذه الخاصيه هذو خصكم تحفظوهم باش لان يقدر ما يعطيكش التعبير ديال الداله، ولكن يطلب منك فقط ترسم منحنى الداله العكسيه. متفاهمين؟ في نفس المعلم ترسم منحنى الداله اف والداله اف موان زا. متفاهمين؟ اذا كخاصيه باش اننا نميزو اف موان زا الداله العكسيه، اذا كانت اف تزايديه قطعا فانها الداله هذه غتكون حتى هي تزايديه قطعا، اذا كانت هذه تناقصيه قطعا فان هذه غتكون تناقصيه قطعا. اذا نستنتج ان اف موان زا لها نفس رتابة الدالة اف، الخاصية واحد. متفاهمين؟ إذن على، ولكن فين هاد المجال، هاد المرة على المجال جي. بطبيعة الحال راه كنهضرو على المجال جي، الحالة الأولى. الحالة الثانية ملي غنبغيو نرسمو المنحنى ديالها سي، يعني الكوربور دو اف موان زد الدالة العكسية، ماشي مشكل، يعني سي نديروه ماجيسكول. فاهمين؟ منحنى الدالة العكسية هو مماثل، عقلوا عليها هذه، مماثل الدالة أولا منحنى ديال الدالة اف سي دو اف بالنسبة لواحد المستقيم، بالنسبة للمستقيم اكس كتساوي إكغيك دائما. متفاهمين؟ واللي يسمى المنصف الأول، المنصف الأول. هاد الخصائص هادو مهمين بزاف بجوج، يعني للحفظ. متفاهمين؟ اذا نحاول انه نعطي واحد المثال ونحاولوا نخدموا هاد العلاقات هادو بجوج. كمثال نعتبر واحد الدالة اف تساوي جذر 2 اكس ناقص 2 معرفة على المجال اي من واحد مجال مغلق حتى لزائد ما لا نهاية. اولا بين ان اف تقبل دالة عكسية على جي. ثانيا يعني نبين هاد الاسئلة، هاد الارقام ديال الاسئلة. ثانيا حدد دالة اف موان زا، يعني الدالة العكسية لكل اكس من المجال جي اللي غادي نحدوه هنا. ثالثا ارسم منحنى كل من الدالتين اف والدالة العكسية اف موان زا في معلم متعامد ممنظم. فاهمين؟ اذا اول حاجة الحل. السؤال الاول مطلوب مني انني نبين انها تقبل الدالة العكسية. اذا الشرط الاول هو الاتصال. اف لدينا اف متصلة، أو لا اف دالة جذرية، دالة الجذر متصلة على المجال اللي أعطيكم أنا على إي. فاهمين؟ هذا المجال هذا. إذا الشرط الأول حنا بينا. شنو غادي ندير دابا؟ نحسب الاشتقاق مهما يكون إكس ينتمي إلى إي. لدينا اف موان زان اف بريم إكس كتساوي الاشتقاق ديالي جذر 2 إكس ناقص 2. هادي شنو كتساوي؟ هي الاشتقاق 2 إكس ناقص 2 بريم على 2 جذر 2 إكس ناقص 2. نقاد الحساب شنو غتجي هنا؟ فقط الاشتقاق 2 إكس اللي كتساوي 2 على 2 جذر 2 إكس ناقص 2. قاد الحساب هنا كاين اختزال، ومنه شنو كتساوي هاد التعبير هذا؟ نكتبه هنا اف برينت اكس كتساوي هي 1 على جذر 2 إكس ناقص 2.
وهذا التعبير هذايا مهما يكون إكس ينتمي إلى إر موجب، فاهمين؟ ندوز في الاتجاه هذا، شنو عندنا؟ شي إر، ولأن داخل الجذر دائما كنعرفوه تيكون موجب، بما أن هذا الإشارة ديالو موجبة، هذا أكبر من أو يساوي صفر مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال اللي باغيناه حنا، واحد حتى لزائد ما لا نهاية، فاهمين؟ إذا هذا شنو كيعطينا؟ إذا اف بريم ديال إكس أكبر من أو يساوي صفر، ومنه اف تزايدية قطعا على إي. إذا نحن حددنا هاد جوج ديال الشروط الاتصال لأنها مركبة دالتين أو دالة الجذر بحال متفاهمين. ثاني حاجة حنا بينا أنها تزايدية قطعا، يعني بينا متصلة وراتبة على المجال. إذا دابا شنو غادي ندير؟ غنحاول أننا نختصر هاد الكتابة هادي، يعني نتوما تكتبوا هاد الكتابة اللي كتكتب وفي النهاية شنو غدير؟ اف متصلة وتزايدية قطعا. مهمة هاد الكلمة قطعا لأن حنا عندنا راتبة قطعا. إذا تقبل دالة عكسية اف موان زد اكس معرفة على جي، فاهمين؟ إذا حنايا عاطين هنايا في السؤال معرفة على جي. إذا شنو غندير دابا؟ تحديد المجال جي، تحديد جي ما جاتش هي هاديك. شنو غندير؟ نحسب النهاية بالنسبة لليميت ديال اكس يؤول إلى واحد، ولكن لاحظوا معايا هنا فين غادي نحسب؟ على اليمين. إذا واحد بلس اف اكس شنو كتساوي؟ هي الليميت ديال اكس يؤول إلى واحد بلس ديال الجذر اثنان اكس ناقص اثنان. هادي شنو كتساوي؟ إلا عوضنا غتجينا هي اثنان ضرب واحد اللي هي اثنان ناقص اثنان اللي هي كتساوي صفر، فاهمين؟ إذا هاد النهاية هادي لقيناها صفر، صفر بلس أو صفر بحال لأن هنا أصلا عندنا العدد داخل، هذا العدد واحد راه داخل في المجال. نحسبو النهاية الثانية زائد ما لا نهاية، هاد الطرف هذا عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية الدالة اف إكس اللي هي كتساوي النهاية التعبير ديالها إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية جذر اثنان إكس ناقص اثنان. بطبيعة الحال الجذر إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية أنه عدد موجب وما بداخل الجذر راه موجب، إذا هذه كتعطينا زائد ما لا نهاية. حنا لقينا المجال، إذا جي غادي نكتبو الفوق ماشي مشكل. حنا حددنا المجال بحيث دابا نحيد نكتب ديريكتومون فين هادي، بحيث مجالها جي كيساوي صفر حتى لزائد ما لا نهاية، متفاهمين؟ احنا حددنا جوج ديال الشروط. نشوفوا السؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثاني حدد الدالة العكسية لكل اكس من هذا المجال هذا. إذا القاعدة اللي قلنا أننا حنا كنخدمو بها شنو هي؟ باش أننا نلقاو هاد الدالة هادي كنطلق من هاد التعبير هذا. لاحظوا معايا خصنا اف إكغيك كتساوي كنوضعوها كتساوي اكس، فاهمين؟ بحيث أن هاد اكس كينتمي لإي، يعني في هاد الحالة هادي راه اكس كينتمي إلى هاد المجال هذا الواحد زائد ما لا نهاية، متفاهمين؟ إذا شنو غادي ندير أنا؟ فقط هاد التعبير هذا فين ما شفت غندير هنا إكغيك وهنا إكغيك، عندي واحد إكس تما. إذا هذا شنو غادي يعطيني؟ هذا يعطيني هو قلنا اف إكغيك كتساوي هي جذر اثنان إكغيك ناقص اثنان كتساوي اكس، راه قلنا كتساوي اكس. اذا دابا شنو غندير؟ خصني نلقى واحد إكغيك، التعبير كامل نلقى فيه واحد إكغيك. شنو غندير هنا؟ نحاول نرفع الأس. إذا هذه تكافئ هي جذر اثنان إكغيك ناقص اثنان الكل أس اثنان كتساوي إكس أس اثنان. رفعت لهنا أس اثنان وهنا أس اثنان باش نطير الجذر. إذا هذه تكافئ هنا غتعطيني هي اثنان إكغيك ناقص اثنان كتساوي إكس أس اثنان. نجيب هاد القضية اللي هنا شنو غتجي؟ هي اثنان إكغيك كتساوي إكس أس اثنان زائد ملي غندير هنا طير إشارة زائد اثنان، مازال اثنان هنا نحاول نقسم على اثنان، لأن غتجي هي إكغيك تساوي إكس أس اثنان زائد اثنان على اثنان.
فاهمين؟ هاد اثنان ديتها على الطرف هذا. حنا شنو قلنا ملي كتلقى التعبير هذا خصك تلقى واحد إيكغيك. متفاهمين؟ عندنا هذه تكافئ، هذه الخاصيه هذه تكافئ، راه درتها في الفيديو اللي فات، تكافئ انك خصك تلقى إيكغيك كتساوي اف موان زد اكس. ملي غتلقى هاد إيكغيك بوحدها اذا هي اللي كتساوي الداله العكسيه، بحيث ان اكس في هذه الحاله هذه فين كينتمي للمجال جي. متفاهمين؟ اكس ينتمي الى المجال جي، ومنه هاد الداله هذه هي اف، غنكتبها هنا، اف موان زد اكس كتساوي هي اكس اس 2 زائد 2. انت ساليت الحساب ديالك. متفاهم؟ هاد القضيه هادي راه درتها في الدرس، معرفتش واش كتبان هاد الكتابه هادي، اسمحوا لي. اذا هادي قلنا بما اننا كنلقاو واحد إيكغيك خصنا نلقاو، انطلقنا من هنا عوضنا التعبير ديال اكس عوضناه بإيكغيك ودرناه كيساوي اكس. متفاهمين؟ لاحظوا معايا، إيكغيك عوضتها هنا وعوضتها هنايا وعملتها كتساوي اكس. متفاهمين؟ من بعد كنحاول انني نلقى واحد إيكغيك باش نحصل على هذا التعبير. ملي غنلقى واحد إيكغيك اذا داك التعبير اخر كامل كيساوي هو الداله العكسيه، ها هو. اذا هنا في هذه الحاله هذه قلنا اكس ينتمي الى جي، مهما يكون اكس ينتمي الى المجال صفر زائد ما لا نهايه، حتى ساليت الحساب ديالي. متفاهمين؟ اذا ندوزو لاخر سؤال هو اللي كيهم هاد الفقره هذه. بالنسبه للسؤال 3 غنحاول انه نرسم منحنى الدالتين اف والداله العكسيه ديالها اف موانزا في معلم متعامد ممنظم. هذا التعبير هذا اللي كتبت هنا، معلم متعامد ممنظم، ضروري ان هذا الرسم دائما في الرياضيات. هذا العام هذا الرسم في معلم متعامد ممنظم. اذا نحاول انه نرسم المعنى، يكون المعلم يكون القياسات ديالو تقريبا مضبوطه. ما عرفتش هادشي واش غادي يخدم. بالنسبه للمحور ديال الاراتيب دير هنا محور ديال الافاصيل، سيكون كاين واحد التعامد باش نقولوا معلم متعامد ممنظم. متفاهمين؟ اذا هنا كاينه إيكغيك، هنا كاينه إكس. بالنسبة للمنظم نحاول ناخد القياسات، مثلا 2 ديال السنتيم هنا كتمثل 1 سنتيم عندكم في الورقة نتوما، واخا هادشي كيتمساح ماشي مشكل، يعني القياسات غتكون تقريبية. ناخد القياسات هنا غادي تكون مثلا هي جي، إذا هادي هي إي وهادي هي جي. نديرهم بلون آخر، هادي جي وهادي او وهادي اي. تفاهمين؟ اذا حنا قلنا اول حاجه خصنا نرسموا المنصف الاول، المنصف الاول اللي هو اكس إيكغيك. هاد اكس إيكغيك هاد المعادله هادي غنحاول انه نعطي الاكس واحد، اكس غنعطيها واحد، اذا إيكغيك شحال غادي تكون كتساوي واحد. اكس عطيها صفر، اذا إيكغيك غتكون كتساوي صفر. اكس عطيها 2، إيكغيك شحال غادي تكون كتساوي 2. اذا اي عدد عطيتو الاكس كيساوي إيكغيك. تفاهمين؟ اذا داكشي اللي غندير هنا، هادي عطيناها واحد وهادي واحد، ها هو الاسقاطات وهي الاسقاطات. اذا ها واحد العدد الاول، وقلنا الى عطينا 2 كتعطينا 2 او الصفر بحال بحال. اذا هذه هي تقريبا غتكون هنا 2 وهنا غادي تكون 2، ها هي 2 وهنا واحد، هنا واحد، راه باين. اذا نحاول انه ندير الاسقاطات، راه كافي انك تاخذ نقطه من اصل المعلم. تفاهمين؟ راه قلنا صفر صفر، ولكن بغينا نديرو داك 2 تاعنا. اذا تقريبا غادي يدوز المنصف الاول من هنا بهذا الشكل. دائما ملي تسمع المنصف الاول اولا الداله العكسيه غترسم الداله العكسيه ديال المنصف الاول. تفاهمين؟ اذا حنا سالينا مع هذا، نحاولوا اننا نرسموا المنحنى ديال الداله اف. الداله اف فين معرف، نحاول انه نمسح دابا هادو ما غنحتاجهمش. اف شنو التعبير ديالها؟ هذا ما بقاش كيكتب في اللحظات الاخيره. اف اكس شنو التعبير ديالها؟ هو جذر 2 اكس ناقص 2. ديدو اف ديالها شنو هي؟ اي كتساوي كتساوي واحد راه داخل حتى لزائد ما لا نهايه. مزيان. الداله العكسيه اف موان زا كتساوي هي اكس اس 2 زائد 2 على 2. المجموعه ديال التعريف ديالها اللي هي جي كتساوي هي من الصفر حتى لزائد ما لا نهايه. اذا بالنسبه للداله اف كيبدا من واحد، يعني من هنا غادي يبدا، ها هو واحد، غادي يبدا ديدو اف ديالها المنحنى ديالها من هنا. لاحظوا معايا، الا خدينا مثلا نقطه واحد، الا خدينا النقطه واحد قلنا راه اصلا كيبدا من هنا. فاهمين؟ عوض هنا بواحد، شنو غادي يجينا؟ غادي تجي صفر.
متفاهمين؟ اذا غادي يبدا المنحنى ها واحد، اذا غادي يبدا من هنا. الى عوضنا بصفر يعني محور الاراتي ما يكون فيه والو. الصوره ديال اف ها هي نكتبوها هنا، اف واحد شنو كتعطينا هنايا؟ هي جذر 2 ناقص 2 اللي هي كتساوي صفر. متفاهمين؟ اذا محور الاراتي بالصوره اللي كيمثل الصور ديال الداله اف كيساوي صفر، اذا الداله غتبدا من هنا. متفاهمين؟ هاد النقطه هادي سالينا معها. نمشيو مثلا ناخذ النقطه، ناخذ مثلا 2 اف 2 شنو كتساوي؟ كتساوي هي 4 ناقص 2 اللي هي كتساوي جذر 2. فاهمين؟ جذر 2 معرفتش شحال غادي تساوي، كتساوي واقيلا 1.43 ولا المهم جذر 2 كتساوي 1.41. اذا ها هي 2 1 تقريبا هنا. فاهمين؟ اذا ها هي، ومن بعد غادي النقطه غادي تكون الداله تزايديه في هذا الشكل هذا. اذا نحاولوا اننا نرسموا هذا المنحنى هذا بلون اخر، ضروري خص يكون لون مغاير على هذا الشكل. فاهمين؟ اذا المنحنى غادي يكون على هذا الشكل هذا، سي دو اف تقريبا، سي دو اف. وقلنا دائما ان هذا بالنسبه للداله العكسيه غادي يكون مماثل. اذا ولكن منين كيبدا؟ من الصفر. فينا هو الصفر؟ هو هذا. تفهم؟ اذا حاول انك تعوض صفر هنا، شنو غادي يجي بالنسبه لاف موانزا؟ اف موانزا صفر شنو كتساوي؟ هي صفر اس 2 اللي زائد 2 اللي هي 2 على 2 كتساوي 1. تفاهمين؟ هذه هي النقطه اللي باغي. اذا بالنسبه للصفر ها هي الصفر شنو كتساوي؟ الصوره ديالو 1. اذا غادي تبدا من هنا. تفاهمين؟ نرسمو بلون اخر، لون اسود مثلا. هو كيبدا من هنا ومن بعد كيبقى طالع. فاهمين؟ هذا هو سي دو اف موانزا. اذا لاحظتوا معايا، اذا حاولنا اننا نقسموا هاد السبوره شنو غادي يجي؟ غادي ينطبقوا مع بعضياتهم الا قسمنا على حساب هذا الخط هذا. المهم نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. هذا فيما يخص الداله العكسيه. مازال ان شاء الله نديروا امثله بالنسبه للامتحانات الوطنيه او لا شي تمارين وحدين اخرين. اذا نشوفكم في فيديو جاي.